ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تخاطلتي مدبات فنقل إيري ميديا كمي تحضروا نلوم سولوس 10 مقابيت بقدامي تحست مدبات قريبا لخو نمكتالكم بخبري عدم سنة مكتال كبرات تخاطلتي باتي قدامي رياقة داس زعبا مسئن فيلم حادة كابتي نميليونات أحزاب علم أدنا قارو كينو زركب زلو زيناتات إثيوبيا نميات كعبارنا إيرترا ملوك بملو تواتاتيرا إسرائيل أمريكان كابت ماياتنا تبقسا أبلع العطوات حتنا يمن مدقعتات كايدو أفقيدا زبل أبحدا أقاتامي وجه زركب زلو تنتانن حبريتان نبوزعات أحزاب الشاغلو بفلايكا أبقتا تويتر أزت أزرقي زركب زلو كان زعين الزيناتات حكريو إثيوبيا نميات كعبارنا إيرترا تواتاتيرا توريا زبل زتفلالي تعفات حطوطاتن كقرب نكتاتلن نعزبنا لنا إثيوبيا يترف نميات كعبارنا إيرترا كتوكوتاتر نتازل إثيوبيا وين كتوكوتاتر تتسقي ما يتركب جلا إذا فيديونا باقم كبلا نكتاتلا. We are after last night, sir. In my opinion, the war is set to expand even more. The Iranians have been degraded, as I have said. They have not been destroyed. They have shifted their munitions now from what were the older missile systems, as Jack was just noting, to now these more advanced systems. There is a massive strain on particularly Qatar and Israeli air defense interceptor arsenal. So if this thing continues to go on, as you and I believe they will, the defense of these countries gets even more precarious. I also want to point out the Houthis have not yet opened up on the Red Sea. The Saudis are moving most of their oil transportation away from the Strait of Hormuz into their Red Sea port. I think the Houthis are waiting for them to be totally reliant on that, and then they're going to seal it up. But we now have the issue of the Eritrean coastline. The Ethiopians have taken operational control. They are saying they're going to allow U.S. or Israeli forces to use ground-based missiles to break up the Houthi capabilities across the way in Yemen. What that means is, Steve, we're now talking about a war expanding not just to Azerbaijan, not just to Beirut, and all these other places, but now possibly in the Horn of Africa as well. This war is not ending anytime soon. كبرات تقاتلتي اتكونتات كان زكنكتاتلون كنعزبون زصنحنايو نتتقسيتو زركب زلو كونتاتن زملكت تنتانتات يبلو ابزنبر اواني ايثيوبيا نمايات كعباري ملو بملو تواتاتيرا اسرائيل امريكان كابز ماياتنا تبغسا ابلع العطوات حتنا يمن مدقعتات كايدين اتتقسيتو زركب زلو كونتاتن نمايات كعبارن زواكرنا افريكان كلحمي اتكونات بقليل ايوداني كبليو تنتانتات يبو زركب زلو زول كسبزي بسرعات بلصقنان عشل مرحنا يتاغر ابي احمد زتل اخن زت عسبن مخانو زقون يكون سنموغوت زدلي يكونن كوراكورن اخلاباتن ناي سرعات بلصقنا نسوم زعصبوم ناي معربا وعلم لوبيستن غازيطنياتاتن مراقبتاتن نتي إثيوبيا تكايدو عبود منقسقاس نبحرن افدق بحرن اب زتفلالي اغاطاميتات زي كون حبريتا كزرغحو صنيحمن اللون إذا قريبو زركب زلو تنتانتات نعمتك 2026 زعابي حصوتات انت بالنايو زغفالنا يكونن بزخوين بتي إثيوبيا يدرف نمايات كعباري ناي إيرترا كتوكوتاتر نسبة سلطانان نكتما أديس أبان كتوحساي كالتن فانون جنبار حرنوت أورمون نسبة سلطان سرعات بلتقنا عارفين بموساد 50,000 كساب $100,000 نسرعات بلتقنان عشل مرحنا يتهاجر أبي أحمد كوفلو لميوم تعويتات كوربو نكتاتلن نعزب نزلنا نايدرام هاجر إثيوبيا بكم زعين الزيناتات عباين ممسالة زقبر فتنتات أب تاريخ تعويتو زفلت أيكونن إذن ما يتكي عباري إثيوبيا تواتاتيرانا تبالة تزرقي حجركب زلو أجر رام زيناتات جن نعناني يرتاويان في الشق كام بالحليفو زفترلنا زقون يكون شغلت يلان
كبرات تقاتلتي نابتي كالاي نوري أقداس زعبامس النسجر كينات كتيلا حديرو يركبالو أبدم زحلفو شمون تساعتات عبيت معبالتات تمزجيبهم يركبلو إيران بزاك يردتو نايدرون مدقعتات بحرين تركب منبري وتهدرات أمريكا ملو بملو كم زعانون كم زتقاتلن بفيديوتات تسنيو أم محبرة مراقبيتات حادك كابتي تزرق يركب زلو عبيت معبالتاتيو منجس إيران ببرزدنت نايت هاجرا بيلو أما كلاي مبراق زركب زلو هاجرات مريتن معندرا أمريكان إسرائيل كخون انت الأفكيدن قبل علزن هاجرات أدلاي زبهال وتهدراو سقمتات كوسل مخانو متنقاطات يحلف نيرو هاجر بحرين حانت كابتن بدرجة علبن جوبا ما كلاي مبراغن زلو هاجرات زعابي وتهدراو معسكر نا أمريكا زلوها إذا هاجر بدروناتن بالستيك ميسايلن نا إيران نزح على فسلسة معلتات تناويتا تركبالا إذا أبلعلو وتهدرات أمريكان منبريومن تغايدو زركب جلو مدقعتات وريدو زركب جلو قداتن كال زرزرا وحبريتا كساب حجي وطن الله بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب قدم قال ساعات مس غازيطኛታትን መራኺብታትን ኣብ ዝገበረ ጻንሖት ንዝቀረበሉ ሕቶታት ምላሽ ይብነሩ እቲ ዘካየድ ዘሎ ኩናት ማዓሲ ኮዳ ተባሂሉ ምስተሓተ ኣሜሪካ ኣብ ኢራን ዘካየደቶ መጥቃዕታት ሙሉእ በሙሉእ ተዓዊታቱልያ እቲ ኩናት ማዓሲ ውዳ ኢዛዘም ግን ምስ እስራኤል ክንዘራረብ ኣለና ቀዳማይ ሚኒስትር እስራኤል ነዚ ኩናት ማዓሲ ዝውዳ ዝውስኖ ክብል ሂብዎ ዝርከብ ዘሎ ምላሽ ንብዙሓት ኣዛብ ዓለም ኣገራም ኮይኑ ይርከብ ኣሎ ኣሜሪካን እስራኤልን ብሓባር ምዃን ኣብ ልዕሊ ኢራን መጥቃዕታት ምስ ፈለማ ብዙሓት ኣሜሪካውያን ዶናልድ ትራምፕ ብእስራኤልን ቀዳማይ ሚኒስትር ናይቲ ሃገር ተደፋፊዩ ነዚ ኩናት ኣትይዎ ዝብል ዝተፈላለዩ ርእቶታትን ሕቶታትን ኣቕሪቦም ነይሮም ዶናልድ ትራምፕ ሂብዎ ዝርከብ ዘሎ ከምዚ ዓይነት ምላሽካ ነቲ ኩናት ኣሜሪካ ብእስራኤል ተደፋፊያ ከም ዝኣተወቶ ሙሉእ ብምሉእ ኣረጋጊጹ ይርከብ ኣሎ ፕሬዚደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ ነቲ ኣብ ኢራን ዝካየድ ዘሎ ኩናት ንህዝቢ ናይቲ ሃገር መንግስቲ ክቕይሩ ዝነበሮ ተስፋታት ከምቲ ዝሓሰቦ ከም ዘይከደሎን ህዝቢ ኢራን መንግስቲ ቀይሩ ኣብቲ ሃገር ሰላማዊ ዝኾነ መንግስቲ ንኽተክል ኣሜሪካን እስራኤልን ዝገበራሉ ሓገዛት ብግቡእ ከም ዘይተጠቕመሉውን ብተዛር መንገዲ ኣብ ልዕሊ እቲ ህዝቢ ወቐሳታት ኣቕሪቡ ይርከብ ኣሎ ክልቲአን ሃገራት ኣብ ኢራን ዘካየዶ መጥቃዕትታትን ተሊሞኖ ዝኣተዋ ዕላማታትን ክወቅዕ ከም ዘይከኣለ ካብ ዘረባ ዶናልድ ትራምፕ ክትርዳእ ኣይትጽገመን ዶናልድ ትራምፕ ድሕሪ ኩናት ኢራን ምዝዛሙ ኪባ እታ ግዳይ ትኸውን ሃገር ከም ዝኾነት እውን ክዛረብ ተሰሚዑ ይርከብ ኣሎ ኣብቲ ሃገር ዝርከብ ዘሎ መንግስቲ ሓደገኛ እዩ ነቲ መንግስቲ ክንቅይሮ ኢና ነቲ ኣብ ኪባ ዝርከብ ዘሎ መንግስቲ ካብ ተግባራቱ ክእረምን ካልእ ሓዱሽ መንግስታዊ ስርዓት ከተኣታቶ ዝገበርናሉ ፃውዒታት ክሰማዕ ኣይከኣልን ክብል እዩ ሕጂ እውን ኣብ ልዕሊ ኪባ ዕላማታቱ ክፍፅም ምዃኑ ዶናልድ ትራምፕ حفر كيبل تزارب زركب زلو قدمي ኣብ ልዕሊ ኢራን ዝተኻየደ መጥቃዕታት ኣብ ልዕሊ ቬንዙዌላ ተግባራት ዝፈጸሙ ዶናልድ ትራምፕ ኩሉ ህዝቢ ዓለም ተኸታቲልዎ ነይሩ ቬንዙዌላ ሓንቲ ካብተን ብደረጃ ዓለም ብነዳዲ ሃብቲ ቀዳሚት ዝኾነት ሃገር እያ ዶናልድ ትራምፕ ነዚ ሃገር መንግስታ ድሕሪ መሓዝን ምቁፅፃርን ንነዳዲ ናይቲ ሃገር ተቆፃፂርዎ ዝርከብ ዘሎ እዚ ሕጂ ኣብ ልዕሊ ኪባ ክግበር ዝበሃል ዘሎ ኣሜሪካ ትወስዶ ስርሒታት እውን ንፀጋታት ናይቲ ሃገር ምቁፅፃር ይኸውን كور بريزيدنت إسحاق أفورقي أب حدا أقدامي نزل دونالد ترامبن منجس أمريكان زجبرو زلوا حرجنيا من قصة زملكات هيبوز نبرة أمتاتن كنتاتن بجهده نكتاتلون نعزبون علىنا كور بريزيدنت إسحاق أفورقي أبزت فلالي وانا ذهبوا كم زعينت علماوي تنتانتات بجهده خون كنكتاتلن كنعزبن كم نجمر نوي عمتات أو تيري ركبالو ناي نبي كور بريزيدنت إسحاق أفورقي تنتانه نباخم كبلو دقيمة سناي مكتال إيران كتوقع عند حرتها بحيلو إيران توقع انتاي كمتصلخ إلا بزخوابنا مغربا خنريو نخيل أبروحو قدر لوغن كاب غرينلاند جمير كاخصاب بعد كولومبيا تتوسيدو خوم عين لسقوم تنتاي كمسل خيل زحجي بحيلي مقداد بلو زغون سم كتبوات غيرها أبتي ماغاز بعد دكتورين بسرح له دلو طول يو إلنا ونصدر أبنا نسوت رايقنا يقولن أمريكا حيال وعباين مقبار وخمزيهم عين السقوم تتات رايديك وانا نن بينهم أمتات ذهبوا توزدو سقوم تتات الله أبنت ناي تاريخ ويناي قرص دبال كم سقومتي وسط سعنيحو ناي زراي مخان نابنت زراي مخان كم زنايدو أفريقيا صعدو هرسيلو كريستيانا بنيجيريا دولو إلكا سقومتات نايك توسد مفتارنا بقومتات
كاب علماوي ودبات وعلماوي منقسعات زنبره أبالنتنا أمريكا مسحب نتفل عليه هاجرات بمجوعبع كترعم مفتان نن بينهم تولس يا هذا خلت سلسلة لك هذا شعات عسرت دخون تولس الله زاقي ترينا يمدلنا عراق تمثل مفتان عراقي تمثل مفتان نا يوكرانيا ترى يكونن قالوا تفل عليه خوابيتات نا كونغو هاي ترفه نا أذربيجان مس أرمينيا نا قالوا تفل عليه قتشت قاتمن تايلاند مس كمبوديا زين كم زخينن عاطل عراق تمثل مفتان ويتعرق مفتان وين الله تفتينو انتاي قصيلو ناي بحق معراق سقومتي وسد زلو نا امريكا عباين مغبار مالتي ابي امتم وسد زلو سقومتات عمتاتهم انتايو كيتكا انتري تنبيبو ازوم امريكا جريت اجين كتكون انت وسد زلو سقومتات انتاي علامهم مودعتا الا كابزوم زاقي ترغيبهم دلو أمتات قدامي علامة ويشطو بحرياو تسقاطات مونان ومقصصر بحرياو تسقاطات أبنن بينهم كوابيتاتنا عالم دلو ناي فنزويلا ندادت رايكونن أو دلو بحرياو معدنات مودعتاي بلون أب لاتين أمريكا بعب دلو بحرياو معدنات مودعتاي بلون أب كونغو دلو معدنات مودعتاي بلون عجي وتوم تموتو دلو بزينا أمريكا عباي المقبار وينا ماغا بوليسيتا دو سودو سول دلو سقومتات انتا يدر راح يوم سلامتا يوم كم زعينا سقومتات دو سودو دلو بزي ماغا أمريكا عباي المقبار انتا يتعلا ويتشطو دحري خاريخا أما بزحتن بحريا وتسقاطات تمت الله إذا خمنتا يبص دلو نا أمريكا قطباوي حيلي قطباوي صلوا بعالم درجانا دخمة سلدمسة نوع ختحيلهم سقومتاتي صعبيناتهم تايكون خيل سقومت زوسد دلون ريال لنا أبنن بينهم كوابيتات أو زمت ثلاث عامات وين تمساسل سقومتات كوسد يقول يوم صعبيناتهم تايكون أو وشتي سقومت زوسد دلو هاجر ترايدك ولا أبت خبابي ويبتزوبان جزء أرسل تايك مسيل خيل أو لاتين أمريكا تايك مسيل خيل نمن كيو مالسي سقومت توسيدو شطوناتو زنزن يلقى تزارب تغيلها ግን من يوم تموت دلو توم كند تموت دلو تشاينا روسيا ነው أب غرينلاند هنا تشاينا روسيا أب فنزويلا نحر مسينا تشاينا روسيا ስለዚህ አሜሪካ አባይ ክትኮን ምንቲ ንቻይና ንሩሲያን ቅድም ክትቆጣጸራለ ካልኦቱን አይተቆጣጸር ማለት አይሆነ ወላ መሻርክ ተኻሰብ ኪዳንካ አብነቶ ደለውን አታተሙን ክትቆጣጸሩ ምልካ ተሐስብ ቀንዲ ብተርታ ተሰሪዖም ደለው ናይቲ ዝውሰድ ዘሎ ስጉምትታት ታርጌት ቻይና ቅድመ ሓደ ሩሲያ ምስኣ ካልኦቱን ክሰርዕ ትኽእላ ኣብዚ نداماتات كوفا بيلكا تساوتلو تر عبيت داماتات بحالا هندو وسخ بجاكا روسيا تشاينان قالوتون كتمص تغيل اب اسيا جابان الله كوريا الله باكستان الله بعد اندونيسيا الله خالوت الله اب لاتين امريكا تمت تغيل اب اوروبا فرنسا جرمن انجليز الكون تزارب تغيلها نزيهم كلها تنزيعتن او هذا ترتا سريعكا كما يتمتان ساتن من دله زمدناتات ወይ محزنات وكيد كبرات تقاتلتي نلوم عداليز نبركو قداماي تحست مدبات ازغت تقاتلو تنعكم زمسل نيرو امنا يمشت بكال مدبات كساب نراقب سلام وسناي اجلخمو بروخ معلت دكريم فنكل إيري ميديا